السلام عليكم بنات، واش راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدوم عليا وعليكم ان شاء الله. راني جبت لكم vlog جديد على قناتي بعد غياب طويل، يعني كل ما نصيب مناسبة ما رايحش ننساكم نهائيا، ورايحه نتفكركم وندير لكم فيديو منها تدوا منه افكار، ورايحين تشوفوا الفيديو تاعنا. وكما شفتوا في عنوان الفيديو رايحين نديروا احلى واجمل مفاجاة لعمتي، واللي هي حفلة توديع العزوبيه. وهذه الحفلة ما كناش دايرينها كامل في البال، يعني خططنا لها في وقت قصير. وهنايا ادركت ان الحاجة اللي تخططت لها في وقت قصير تخرج بزاف بزاف شابه. وقلنا بما انه عمتي هذا الاسبوع جاو يفتحوا لها ولا la fiançailles، كيما كل واحد وكيفاش يقول في المنطقة تاعو، يعني ما كانش عندنا الوقت بزاف. مورا اسبوع ثاني كنا رايحين نديرو العرس تاعها، على هكا قررنا نديرو لها الحفلة يوم الفتحة تاعها، parce que نكونوا فما مجتمعين كامل. يعني راكم عارفين الاسبوع الثاني فيه قرايه، كاين اللي يقرا كاين اللي يخدم، يعني ما كانش الوقت. ما تنساوش حبيباتي الغاليات قبل ما تبداو تتفرجوا تحطوا لي like والاشتراك، رايحين تحفزوني باش نحط لكم فيديو العرس. وبسم الله على بركة الله استفتحت لكم الفيديو بوصفة المشوك، parce que في la vidéo تاع الحفلة تاع اختي كامل كتبتوا لي اعطينا وصفة المشوك، اعطينا وصفة المشوك، وما لقيتش وين تندير لكم هذا la vidéo. حتى هذه المرة دارتو ماما في la fiançailles بس صورت لكم الوصفة. نحتاج فيها 500 غرام فرينة، كاس سكر، 6 صفار بيض، وكاس كاوكاو، و la vanille، وخمارة، ورشام. نلايمو بالفرينة حتى نتحصلوا على عجينة طرية. après نجيبوه نرمدوه في البياض بيضة، ونعاودو نرمدوه في الكاوكاو. وبالنسبة للكوريات كيما نتوما، الا تحبوا ديروا عندكم هي ميزانكم، ولا تحبوهم يجوا كامل متساويين ديروهم في الميزان كيما درنا حنايا. اما بالنسبة للطياب تكونوا شاعلين على الكوشة من قبل، كي تولوا قريب تكملوا اشعلوا ليها وشعلوا له من الفوق ومن التحت على نار هادئة وندخلوه. malheureusement ما صورت لكمش كي خرجته من الفرن ودرت له العسيله، يعني جا بزاف بزاف شباب. parce que علاش كنا برا، رحنا نحوسوا على البيجامات باش نديرو توديع العزوبيه، يعني قررنا نلبسوا لون واحد و style واحد. هذه كانت اصعب حاجة بالنسبة لينا. علاش؟ parce que كان عندنا يوم واحد فقط باش نصيبوا كامل بيجامات كيف كيف وكامل الالوان كيف كيف، وتاع الصح شاب راسنا بصح صبناه. après ما كملنا مع البيجامات بعد عناء طويل، رحنا عند مول l'accessoire وقررنا نشرو شوشوات كيف كيف. الحمد لله اللي صبنا، شرينا لينا وللعروسه. après ما كملنا كامل هذو رجعنا لفقرة التزيين، وهنايا شرينا des assiettes، les gobelets والبنابل، رايحين تشوفوهم مع المشتريات. après ما كملنا والحمد لله وشرينا كامل واش يخصنا بعد عناء طويل وفي يوم واحد. جيت للدار بسرعة وريت لكم كامل المشتريات parce que ما كانش عندي كامل الوقت. تقريبا كامل المشتريات تاعنا شريناهم في اللون الوردي. شرينا des assiettes في la couleur rose، même les gobelets تاع باربي بزاف بزاف cute، les fourchettes في la couleur rose، les serviettes شريناهم في ال blanc. حبينا نكسرو شوية la couleur، ما نديروش كلش في ال rose. البنابل شرينا في ال blanc وال rose، وشرينا هذو اللي كيما النوالات، وثاني الحاشيات باش نربطو بهم البنابل. يعني رايحين تشوفوا كامل التزيين في نهاية الفيديو. وهذه فانتا حبيناها على جال اللون تاعها، و bien sûr الفوشار. وهنايا جيت للقطة الحاسمة باش نوريكم بيجاماتنا. هذه بيجامة اختي، يعني كامل شراو كيما هكا من غير انا اللي ما لقيت، وثاني حبيت هذه ستيش ما على باليش عليه. après ما وريت لكم كل شيء راح نوريكم ال look اللي لبسته في la fiançailles. لبست هذه العباية تاع الجين، درت معاها خمار في ال blanc، يعني كنت جابده شعري غير كي رحت به، واديداس، وهذا ال sac باش ندير فيه القش ديالي. قولوا لي واش رايكم. اما بالنسبة للميك اب كالعادة درت crème hydratante، anti-cernes، ricils، eye-liner، gloss، ورانا رايحين. غير وصلت عند عماتي رحت باش نصور لكم الطابله تاعهم، يعني وجدنا كلش على البكري هكا باش ما نتقلقوش، وباش كي يجوا ضياف ما نضلوش نحطوا لهم. يعني حطينا les gâteaux كامل، سنيوه تاع القهوة وسنيوه تاع les jus والكازوز. هذه فكرة شابه باش من بعد كي يجوا ضياف رايحين تفرغوا لهم غير القهوة وتقعدوا تجمعوا، ما راح يصير عليكم الضغط. après ما فتحوا وداروا الخاتم وقسمنا la tarte. هنايا نقول لك عمتي الف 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 مبروك، العقوبة للحياة السعيدة والهنيئه ان شاء الله. تنساوش كامل في التعليقات تباركوا لي العمتي العزيزة. après ما راحوا ضياف، جينا انا وبنت عمتي لهذه la chambre، يعني ما شفتوش كان فيها من المواعين كامل رفدناهم، بقات هكا شوية رابوج خملناه. وهنايا تلايمنا كاع مع البنات، اسفنا البنابل، وريت لكم وراء الكواليس ورانا نديرو في التزيين. وهذه كانت احلى لما يعني قعدنا نسفو، نجمعو، نضحكو شوية، زغاريت شوية ضحك، ربي يحفظنا ان شاء الله. توزيعة العروس كل واحد خدمنا لوحده، عجبتني بزاف، يعني اللي خدمتها لنا نقول لها يعطيها الصحة. شوفوا الشكل تاعهم بزاف بزاف شابين و cute. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. على جبين سعادتي وأفكاري تجري الحروف بأشواق وأزهار، هذه يا قد شرقت للسعد في أمل تروي الجمال بألفان وأطيار، عروسة النور تاج البدر يبرزها نجما يشع بأنوار وأنوار، مبارك زوجها جاءت على درر زوج النقاء بتتويج وإبهار، كل القلوب تنامت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار، كل القلوب تنامت في السنة فرحا بالحسن يبرق في حسن وإصرار، على جبين سعادتي. ما تنساوش حبيباتي الغاليات تحطوا لي like واشتراك، وعن قريب ان شاء الله بعد يوم او يومين راح ننزل لكم فيديو العرس، ونلتقي ان شاء الله تعالى. الى اللقاء، تابعوا الفيديو الى الاخر. أسماء ترسم ألحان الوفا كلما يبدو بديعا على خير وإيثار، ومريم ترتوي بالحب قد بعثت ألفاظها فرحة تروى بأمطار، كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير اختار، كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير اختار، كل التباريك تجريها يا وبها كل الدعاء إلى ربنا الباري، بأن يفيض عليك الله نعمته ذرية تزدهي في حلي. صليت ليل نهار. أسماء ترسم ألحان الوفا كلما يبدو بديعا على خير وإيثار، ومريم ترتوي.